يا كثير الهلا بعبود. ايه، عشت ايدك، صورني صورني، هذا الديك هذا صاحبي، ايه. هذا صاحبك؟ ايه. شنو تبيع عبود؟ لا، ما ابيع، غير صاحبي. كفو. والنعيم. اصورك عبود. إيه. بس بشرط واحد، نفس ذاك اليوم من طيتنا اصلك، بس اريدهن من البدايه. ايه، بس شنو هي؟ تنشرنا على الفيس. والله نشرك والحسين، بس تعطيني اياهن من البدايه. ايه. يلا، من اسمك ابدي. عبود حيدر حسن شنعان من بكشنا. كفو. حمادي عنوان محمد علي سعدي عيدي شهاب مهدي. كفو كفو. زين عبود، البهادل المن يردون؟ قبيلة خفاجي. من يا حلف؟ سراج. عافيه. انت من يا بهادل؟ من سلسلة شابات من فخذ البعيد. عافيه عافيه. كفو والنعم منك. كفو كفو كفو. هسه فصل لي البهادل. افصل لك البهادل؟ ايه. افصل لك البهادل، بهادل تسع حماية. ايه. جنانمي. ايه. وبيت بايش والبسنوان، هذا السلسلة الأول، بيت سفاك والبعيد والبو نصر، هذا السلسلة الثاني يسمونه الشابات، البو حبيب والبو سعد وبيت برشي، هذا السلسلة الثالث. كفو كفو كفو. علمك على شيوخنا؟ كفو منك، علمني. بيت مجيد الحسن. إيه. كبار البعيد. والنعم منهم، والنعم منك عبود. إيه. وبيت كاظم السرخان كبار البهادل. والله كفو. والشيخ ميثم كاظم السرخان بعد هم البهادل. والله عاشت ايدك عبود، كفو. كبير سلسلة ابو حبيب. ايه. الشيخ الشاع ابو محمد. كفو. كفو مني. كفو وقلت والله. شيخنا شيخ الشهابان الشيخ معن ابو زيد. عافية. يرفع الراس البهادل. عافية عافية، والله كفو كفو منك عبود، عاشت ايدك. والنعم. وكلينا يتنشدون، وكلينا يتنشدون.